واخيرا رجعنا لكم تاني بالقصه اللي كتير منكم مستنيها او كان مستنيها على نار، ومن غير كلام كتير يلا بينا نخش في الحكايه، علشان انا متاكد ان انا هكون مختلف عن اي حد سمعتوها منه او لسه ما سمعتهاش عموما. يعني المهم بنكمل مع جيونج والخمسه اللي معاه وهم على اعتاب الاختبار الاخير، ومن قدامهم سيد وادي الدم المبسوط انهم وصلوا لهنا لانهم بكده بيمتلكوا المؤهلات يترشحوا لمنصب قائد فرق في مجلس السماء والارض. ولكن الاول حان موعد الجوائز واللي هياخدها اصحاب المراكز الاولى في الاختبارات الثلاثه. ساعتها بس جونج بيفهم ان العملات دي ما طلعتش رموز وخلاص وما خدوهاش بدون سبب. بنرجع تاني لسيد وادي الدم وهو بيقول لهم ان اللي معاه لوح واحد هياخد حبة السماء والأرض، واللي هياخدها هما موك جيونج ومو جانج. أما اللي معاه لوحين أو رمزين فهيقدر يدخل خزنة أو مكتبة وادي الدم الجثث ويقدر ياخد أي تقنية هو عايزها من هناك. بيتضايق مو جانج جدا، وحتى تيان بيستغرب منه لأنه زعل من المكتبة، لكن مو جانج مش متضايقة علشان الاسم بل علشان المكتبة نفسها، لأن دي فيها نصوص لا تعد ولا تحصى من الفنون القتالية وفيها نصوص سرية كمان. في اللحظة دي بياخد جيونج باله إنهم كلهم زعلانين وبيفهم إن كلهم بيحسدوه، وده ما بيخليهوش يرمش حتى، لأن بالنسبة له كل ما امتلك تقنيات أكتر كان أفضل بالنسبة له. بتصحح له ريونج بعدها إنه مش ضروري تبقى أقوى علشان اتعلمت مهارات أكتر، بس في المقابل هتكسب بصيرة أعمق مع كل الخبرات اللي انت هتتعلمها. بيكمل سيد وادي الدم كلامه بان محدش عارف يكسب 3 ألواح من 8 سنين تقريبا، وعلشان كده اللي معاه 3 رموز حاليا هيقدر يطلب او هيكون ليه الحق يبقى تلميذ لواحد من الملوك الخمسة او تحت سيد من الطوائف الثلاثة او لواحد من رؤساء الاودية الاربعة. وحرفيا الكل بينصدموا من ضمنهم تيان مع انه ما يعرفهمش اساسا، بس بيزيط مع الزيطة. بينصدموا كلهم ما عدا صاحبنا جون لانه ما يعرفش اساسا اذا كانت الجائزة دي حاجة حلوة ولا وحشه. ساعتها بترد عليه رانج بنت عائله مهوى بعصبيه: انت بتقول إيه يا متخلف؟ 3 من النجوم ال8 والسماوات ال6 بينتموا لملوك المجلس ال5، ده غير كمان ان النجوم ال8 كلهم ساده في عالم التحول. وهنا كانت الصدمه بقى، لان جيونجا اخيرا ادرك قيمه الجائزه اللي ما كانش فاهمها، لان السماوات ال6 والنجوم ال8 في ذروه فنون القتال وفي عالم التحول. وحتى ريونج اللي معاه الشبح الزرقاء قالت له قبل كده انها وصلت لعالم التحول، ولكن مش ده المهم بالنسبه له دلوقتي بما ان النجوم ال8 موجودين يبقى اكيد شبح السيف هو كمان هيلاقيه معاهم في نفس العالم. واللي ما يعرفش مين هو شبح السيف فده اللي قتل جده جيونج، ومن وقتها جيونج بيلقبه بالشبح. بتصحح له ريونج بعدها بان مفيش اي حد منهم كان وصل لعالم التحول قبل 100 سنه، وشكل كده انهم تطوروا بشكل ملحوظ من وقتها. وقبل ما سيد وادي الدم يخلص كلامه بيرفع جيونج ايده وبيسال ايه هي جايزه الشخص اللي هيبقى معاه 4 رموز. فبينصدم سيد وادي الدم وكل اللي موجودين في المكان بيتنحوا له، فبيقول له سيد وادي الدم انه هيتدرب على ايد ابرع واحد في السماوات ال6 وهو سيد المجلس نفسه. بتتضايق ريونج جدا لان واحد مش ليه لازمه زي سيد المجلس يكون في السماوات ال6، لكن جيونج وقتها في عالم تاني مش عارف ليه، مع انه فهم كويس ان طريق الانتقام هيكون اصعب وتوسع بشكل هائل ما بينه وما بين شبح السيف. وبعد شويه بيروح جيونج علشان ياخد جايزته من المكتبه او مخزن وادي الدم. بياخده واحد من المنظمين لعند الحارس يانج وبيعرفه بان ده هو الفتى اللي حصل على 3 رموز، ومباشره بياخده لوحده علشان يدخلوا للمخزن. وخلال الطريق بيعرفه انه ما ينفعش ياخد غير كتاب واحد، وكمان ما ينفعش ياخد الكتاب الاصلي، لازم ياخد نسخه، وعلشان كده لازم يختار حلو. وطبعا جيونج لازم يستغل كل فرصه بتجيله وبيساله لو كان يقدر يشوف كل الكتب. والسؤال ده بيطلع بديهي جدا للحارس لان طبيعي يشوف كل الكتب بما انه هيختار كتاب واحد، ولكن ده بالنسبه لجيونج فرصه مش هتتعوض وهنعرف ليه كمان شويه. المهم الحارس بيقف لعند هنا، اما جيونج فهيكمل للداخل، ولكن في تحذير اخير قبل ما جيونج يدخل. بيحذروا يانج بان في اوضه متعلمه بخط احمر اوعى يدخلها او اوعى تخش لهناك مهما حصل علشان هتشوف حاجه مش هتعجبك. ولسه جيونج هيستغرب من كلامه بيكمل يانج وبيقول له انت لسه هتستغرب؟ اسمع الكلام وخلاص وروح بقى علشان انا عايز انام. وفعلا جيونج بيسمع الكلام وبيقول في نفسه ده راجل عبيط سيبك منه. واول ما بيدخل المخزن بيستغرب من كميه الكتب اللي موجوده قدامه، ودول كتير جدا على الساعتين اللي هو واخدهم علشان يدور فيها على كتاب واحد. لكن لما بيتفحص شويه كتب في الطابق الاول بيفهم ان الطابق ده ملوش اي 30 لازمه. وبتنصحه ريونج بعدها ان توجه للطابق الاعلى منه. وساعتها الحارس يانج كان واقف بيتفرج وبيعجب بيه لانه اتجه مباشره للطابق الاعلى اللي فيه اهم الكتب، لدرجه انه بيستغرب ان ممكن يكون عارف حاجه عن المكان ده من قبل كده. نرجع بقى لجيونج اللي ريونج بتفهمه بان المكان ده مبني زي القلعه بالضبط، والفنون اللي موجوده في المكان مجرد نسخ مش اكتر. لكن طبعا صاحبنا مش فاهم هما ليه هيبنوا خزنه او مكتبه على نفس شكل هيئه
هيئة القلعة. ساعتها بتفهمه بإن ده احتياطي في حال تعرضت الخزنة للهجوم أو النار اشتعلت فيها. وخلال الوقت ده جيونج بيكون وصل لمكان هيبدأ من خلاله البحث عن الكتاب، ومع كمية الكتب الكبيرة اللي موجودة مفيش وقت إنه يختار أي كتاب منهم. فبيمسك جيونج أول كتاب وبيفضل يقلب فيه فقط، لدرجة إن ريونج مستغربة هو بيعمل كده ليه، لحد ما بتشوفه بيقلب في كمية كتب كبيرة جدا لمجرد إن هو بس بيبص عليها وبيقرأها فقط، وما بيعديش وقت دقيقة أو دقيقتين بالكتير وبيقلب على الكتاب اللي بعده. بتحاول تنصحه وبتقول له لو فضلت تقلب كتير كده مش هتقدر تفتكر أي حاجة، لكنه بيطمنها وبيقول لها ما تقلقيش، أنا هحفظهم كلهم، بما إني مش بحاول أفهمهم مباشرة فأنا عندي القدرة إن أحفظ أي كتاب أشوفه من نظرة واحدة. بتنصدم ريونج تاني لأن هي كمان كانت عارفة إن هو ذكي بس مش للدرجة دي، ومش قادرة تصدق حجم القوة اللي هيوصل لها لما يستخدم معرفة الكتب اللي حفظها دي خلال الساعتين اللي هيتواجد فيهم هنا. هنسيبهم بقى يكملوا اللي هما بيعملوه ونروح لعند الحارس المسؤول عن جيونج اللي بيلاقي فيه اتنين واقفين قدامه، فبيقول لهم يبعدوا بعيد عن هنا علشان دي مكتبة وادي دم الجثث. ولسه بيطلع سيفه من مكانه بيجري عليه واحد منهم وبيرجع السيف مكانه تاني، وبيقول له بالنظر لملابسك دي فاكيد انت واحد من حراس وادي دم الجثث. فبيقول له بالنظر لمعرفتك دي فانت نبيه جدا، ما انا لسه قايل لك يا عم المتخلف، انت مين بقى يا عم النبيه؟ بيطلع له بعدها رمز ملك النصل الشهير، وده معناه ان الولد ده تلميذ ملك النصل الشهير واسمه يوبسيون. نرجع تاني بقى للي عمال بيقلب في الكتب واحد ورا التاني لدرجة إن ريونج مش ملاحق عليه، لعند ما بيوصل لتقنية بيقف قدامها شوية. تقنية من اسمها تقول عليها مضحكة، تقنية أقدام أتباع الوتر، وده فن قتالي لعشيرة ميونج سون اللي انضمت للمجلس من بدايته خالص. ومع بعض التعديلات على التقنية دي ممكن إنه يكون فن قتالي فوق المتقدم كمان، وده بالضبط اللي ريونج قالته له. وعلشان كده جيونج بينصدم لأن ده أول فن قتالي يقابله يكون فوق توقعاته، لأن ريونج قالت له قبل كده إن فنون القتال اللي وصلت للذروة اسمها فنون قتالية متقدمة، لكن الكتاب اللي هو ماسكه دلوقتي تعدى مرحلة التقدم. وعلشان كده بيكون فرحان جدا وهو بيقلب فيه لأنه أخيرا حصل على حاجة تستاهل فوق من المكتبة دي، وكالعادة في ثواني بيكون مخلصه وبيدور على فن قتالي فوق المتقدم تاني. ولسه بيحط إيده على كتاب تاني ريونج بتوقفه لأن الكتاب ده تقنية كف تدفق التاي جوك، مجرد تقنية كف من طائفة وودانج، وبتنصحه إنه ما يتعلمهاش لأنها في النهاية بتعتمد على التوازن الداخلي، ولو حصل له غلط وهو بيتعلمها فقوته هتتعارض مع التقنية ويحصل له انحراف. لكن ده ما يمنعش إن جيونج برضك يحفظها لعل وعسى ممكن يتعلمها في وقت ما. فبتستغرب منه وبتقول له ليه يا ابني، هي زيادة عدد وخلاص. بنظراته المرعبة بيقول لها احنا مش عارفين إذا كانت هتكون مفيدة ليا ولا لا، وأنا قلت لك مرة قبل كده مش هنقدر نعرف عن الطائفة إلا من خلال آثار حركاتهم، وبالتالي ممكن نستغل الفن ده في يوم من الأيام لصالحنا. وحرفيا ريونج بتعجب بعقله جدا، وفجأة وهو بيقلب في الكتاب بيقف وبيقول لريونج انت مش قلت ان المكان ده فيه نسخ فقط؟ فبتقول له ايوه، لكن من وقت ما دخلنا في حاجة غريبة وكأن الكتب كلها أصلية مش مجرد نسخ. وده السبب اللي بيخلي جيونج يستغرب انهم فعلا حاطين كل الكتب الاصليه في مكانها بدل ما كانوا يصنعوا منهم نسخ ببساطه جدا. لكن جيونج مستغرب من اثار الدم اللي موجوده في كل كتاب قرأه، وفي النهايه بيفهم ان الكتب دي وخصوصا الكتاب اللي موجود معاه مكتوب من منشئ التقنية الأصلية، وكل علامة موجودة بالدم عليه بتمثل حاجة معينة، بمعنى تاني إن أساس التقنية في مضمون الكتاب نفسه. وحرفيا ريونج اللي بقالها آلاف السنين بتنصدم لأنها ما كانتش ملاحظة الموضع ده، ومع كل دقيقة بتمر بتتأكد إن الفتى اللي قدامها ده ما عندوش ذاكرة قوية وبس، بل فهمه في حد ذاته استثنائي جدا. نرجع بقى لجيونج اللي عمال بيغيظ فيها وبيقول لها طلعت أنا اللي على حق وانت بتهبدي، ولكن مع وصوله لعدد معين من الصفحات بيحاول يفهم معنى العلامات اللي موجودة في الكتاب بشكل أدق، لأن فهمت نية الشخص اللي كاتبها من مجرد علامات. وما ننساش كمان إنه بيحاول يفهمها أثناء القراءة فقط، وفجأة بيقف الوقت وكأنه تعلم تقنية من تقنيات الكتاب، ووعيه بينتقل في جزء من الثانية عالم تاني، وكأنه شايف صاحب التقنية الأصلي بيعمل التقنية كف الدم قدامه، والتقنية دي بتتخزن في عقله وكأنه حضر صاحب التقنية الأصلي وهو بيعملها. وفعلا ريونج بتصحصحه لأنه وصل لمرحلة إنه يدخل في حالة نسيان الذات، ودي حالة بيركز عقله فيها بعمق لدرجة إنه ممكن ينسى نفسه. وفجأة تعبيراتها بتتغير وبتقول له أنت دلوقتي أكيد أدركت حاجة من اللي أنت قرأتها، ودي حاجة طبيعية لأنك مش موجود في نسخة طبق الأصل من الخزنة الرئيسية للمقر الرئيسي، أنت واقف حرفيا في المقر الرئيسي نفسه، يعني كل حاجة دلوقتي تحت إيدك. ودلوقتي بتنصحه في كتاب هي عارفاه، كتاب موجود في الرف الثالث من اليمين من المكان اللي هو واقف فيه، تقنية
السيف يانج بايك كتاب هي اللي حطته بنفسها لما كانت عايشة، بتطلب منه يفتح الورقة الموجودة جواه، ولما بيفتحها بيلاقي جواها سيف سماء بلا قمر وسيف أعتام القمر. وعلشان كده بتقول له اعتبر نفسك محظوظ النهارده، لان فن سيف القمر اللي ريونجا انشأته بنفسها هيكون بين ايده، وحرفيا ما بيعديش وقت الا وبيدخل في نسيان الذات مره تانية، ومسار سيفها كله بيظهر قدامه. واحد من تقنيات السيف الخمسه العظمى اللي بتمثل المرم القديم كلها بتتدفق في عقل جيونج دلوقتي، حتى الاشكال الاخيره المتبقيه من سيف سماء بلا قمر بقت كلها تحت ايده. ومن كتر العظمه واشكال السيف اللي بيستوعبها عقله من مستوى مختلف، الطاقه اللي موجوده حوالينه بتتقلب وبتتخذ شكل مختلف تماما وكأنها دوامة، علشان نعرف بعدها انه دخل في مرحلة نسيان الذات حقيقية. نسيبه بقى يدخل لمرحلة التنوير ونروح لعند الاتنين اللي داخلين المكتبة. بيقف الحارس فجأة وبيسألهم كالعادة عن هويتهم، لكن لما بيقولوا له أنا يوب تلميذ ملك النصل الشهير بيتجمد مكانه. ودلوقتي اتأكد من مقولة اللي بتقول إن تلاميذ الملوك هم من فئة القادة، وده طبعا بسبب قوته ومدى كمية الهالة اللي موجودة حوالين التلميذ. لكن مع ذلك هو مش مسموح ليه برضك بالدخول حتى لو كان تلميذ ملك. لكن يوب بيضحك عليه وبيقول له شكلك كده مش عارف مين اللي جنبي، ولسه بيقول له مش مهتم اعرف. بتطلع له قلادة معينة بيخليه يتجمد مكانه، وفي لحظة واحدة بينزل بيحييها لان ده رمز سيد المجلس نفسه. لكنها بتهديه وبتقول له مش عايزة صوت عالي، انا هنا بس علشان استعيد حاجة معينة جوه وهرجع تاني. في نفس الوقت الحارس عمال بيفكر في البنت اللي قدامه، لانه رغم انه واقف قدامها صعب جدا يقدر قوتها رغم انه سمع عنها قبل كده. بتطلب منه علشان تدخل، لكن للاسف مش مسموح دلوقتي لان في شخص لسه في الداخل. لكن رغم انهم عارفين ان في شخص فعلا في الداخل، الشخص اللي حصل على 3 رموز، لكنهم ما بيسمعوش الكلام وبيدخلوا برضه. واول ما بيدخلوا يوب بيلاحظ جيونج في الطابق الثاني. لما البنت بتلاحظه هي كمان بتعجب بمهارته لانه حصل على رموز الافضل من بين الاختبارات ال3 كلهم، وده معناه انه ممكن يصبح تلميذ ملك هو كمان. وده بيخلي يوب يغار منه لانها بتهتم بشخص زيه. فجأة بيضحك وكأنه على وشك انه يعمل حاجة، وفعلا بيقول لها استني هنا وانا هجيبه لعندك. بتحاول توقفه لان مفيش داعي للي هيعمله، لكنه بيعمل اللي في راسه برضه وبيطير لعنده علشان يجيبه لعندها شخصيا. ولما بيوصل للطابق اللي موجود فيه جيونج بيبتسم ابتسامة ساخرة لانه وصل جنبه وما حسش بيه لعند دلوقتي، لانه فاهم كويس ان جيونج ده في مرحلة نسيان الذات، ولو لمسه دلوقتي يا اما هيخرج منها او هيدخل في حالة انحراف لتشي. وفي الحقيقة ده اللي كان عايز يعمله اساسا، ولو حصل حاجه غير المتوقع فهيقول ان سيدته هي اللي امرت ان اجيبه لعندها. لكن للاسف بيتعامل مع الشخص الغلط، وقبل ما ايده تلمسه جيونج بيبص له بنظره مرعبه وكانه بيقول له اثبت عندك يا روح امك. بيقفل الكتاب وبيبص له تاني بنفس النظره وبيقول له انت مفكر نفسك بتعمل ايه. علشان نفهم اللي حصل بالضبط بنرجع شويه بالوقت لما كان جيونج في حاله نسيان الذات. وقتها ريونج كانت بتراقب المنطقه، ولما الولد ده دخل عليهم فهمت انه عايز يعمل حاجه، وقبل ما ايده توصل له وتلمسه بتصرخ على جيونج بسرعه علشان تصحيه. وفعلا تشيل موت انتشر بسرعه كبيره حوالين جسمه وخرج من حاله النسيان الذات لانه فعلا وصل لمرحله التنوير. وطبعا قبل ما يسال اي حاجه او يعمل اي حاجه ريونج بتقول له بص على يمينك بسرعه. وده بالضبط اللي حصل لعند دلوقتي، لعند ما جيونج وقف الواد مكانه وقال له انت مفكر نفسك بتعمل ايه. ساعتها بس ريونج بتقول له انت هبل يا ابني، كان بيحاول يقاطعك، ومقاطعة الشخص أثناء دخوله في حالة نسيان الذات ممكن يعمل لك خلل أو انسداد للتشي، وممكن ده اللي كان هو عايز يعمله تقريبا. بيتكلم جونج بعدها وبيقول له أنا سمعت إن مقاطعة شخص في حالة نسيان الذات ممكن يعمل له انسداد التشي، ده صح ولا غلط؟ بيرتبك يوب جدا لأنه مش عارف يقول له إيه بالضبط، وده معناه حاجة واحدة فقط، إن يوب عارف فعلا إن ده ممكن يحصل، وده برضك معناه حاجة واحدة بس، إنه عايز ينضرب. وفجأة بيخبط جونج في رقبته وبيقول له بكده انت مش محتاج تبرر افعالك. بيطلع يوب السيف بسرعه علشان يخلي مسافه ما بينهم ويقدر يتنفس بعد ما حنجرته انضربت. لكن جوينج بيطلع على السيف وبيستخدم تقنيه اقدام اتباع الوتر اللي قراها من شويه او من 10 دقائق تقريبا من الكتاب، ودي بتكون صدمه حتى بالنسبه لريونج. ده غير كمان انه بيستخدم تقنيه تانية من اللي لسه قارئهم وكانه بيجربهم على الواد. بيضربه بعدها وبيكسر بيه المكتبه، وحتى يوب هو كمان بيطلع سيفه وبيكسر هو كمان. وبكده يوب ادرك انه ميت لا محاله من سيده بسبب اللي عمله لعند دلوقتي، وده كله بسبب الواد اللي قدامه ده، ما كان يموت وخلاص. وبما انه كده كده ميت فبيسيب السيف بتاعه وبيستخدم تشيس السيف الحاد، ودي تقنيه ما بتجيش بالتدريب بل بتيجي لشخص في مرحله التنوير، ومش اي شخص يقدر يوصل لها اكيد، بل الاشخاص اللي بيكونوا مستقرين في عالم الذروه. بمعنى صح ان يوب وصل فعلا لقمه عالم الذروه.
وخلاص بيتباهى بنفسه وبيهجم على جيونج بسرعة، لكن طبعا يا زميلي بما انك عندك تقنية فانا عندي برضه، ولازم الكل ينصدم في حضرة وجود جيونج في المكان. بيقف جيونج قدامه بيقول له انا الذي قال للسيف يطلع من ايدي، وبيعمل هو كمان تقنية تشيس سيف الحاد، لانه دلوقتي فعلا وصل لقمة عالم الذروة هو كمان. ولسبب ما يوب بيتضايق لانه مفكر جيونج كان بيخفي قوته الحقيقية، ومع ذلك ما بيتوقفش برضك عن هجومه وبيفضل يضرب فيه بحركات متتابعة ورا بعضها. لكن للاسف جيونج شايفها كلها وقادر يعرف التقنية او لعب الاطفال اللي هو بيعمله ده هتنتهي بايه بالضبط، وفعلا بيستغل عيوب تقنيته وبيتحرك اخيرا، وللمرة الاولى هيستخدم تقنية سيف سماء بلا قمر. وخلاص يا حبيبي هتودع الملاعب، لكن فجأة ولحسن حظ يوب البنت اللي كانت معاه بتظهر على اخر لحظة وبتوقف جيونج. الاتنين في نفس الوقت بينصدموا كلهم، وكل واحد منهم مصدوم لسبب معين في راسه. يوب مستغرب انها ظهرت بنفسها، اما جيونج فمستغرب انها قدرت تتحمل التشي بتاعه، وبتتكلم بعدها وبتقول له انت طلعت افضل مما كنت متوقعه. وفي نفس الوقت ده جيونج ادرك انها قويه جدا رغم انها بنت وايدها رقيقه. بيصرخ عليه يوب وبيقول له انت ازاي تتجرأ وتكلمها بالطريقه دي يا مجنون، فبتمسك ايده وبتكسرها له لان افعاله الغبيه هي اللي وصلتها للوضع ده. بتقول له لو فتحت بقك تاني هقتلك هنا. حرفيا بعد اللحظه دي مش هينطق بحرف تاني. بتعتذر لجيونج بعدها عن الافعال الغبيه اللي عملها، لكن طبعا جيونج مش مهتم وبيسالها هي مين بالضبط، فبتقول له انا سو يون التلميذه الثالثه لسيد مجلس السماء والارض. وهوب اخيرا جيونج لقى اي واحد من طرف سيد مجلس السماء والارض. لكن المفاجاه مش هنا، لان الصدمه الكبرى بتحصل لما البنت بتقلع الطاقيه اللي على راسها، لانها حرفيا نسخه طبق الاصل من ريونج وكانها هي التانية. وقبل ما ندخل في دائره المستويات اكتر من كده، انا عارف ان انا قلتها قبل كده كام مره او هي مره واحده تقريبا مش فاكر، بس حاسس ان اغلبيتكم مش فاهم لعند دلوقتي دائره المستويات في العالم ده. اولا كده المستويات هنا بتبدا من المستوى الاول او الدرجه الاولى، ومن بعدها الدرجه الثانيه، ويليها الدرجه الثالثه. لهنا بقى نقف ثانيه، الثلاث درجات دول كل واحده منهم بمستوى واحد. نيجي بقى للعوالم الثانيه او للدرجات الثانيه، المستوى اللي بعده كده اسمه عالم الذروه، وده المستوى الحالي للبطل اللي هو اساسا في قمه عالم الذروه، يعني في قمته دلوقتي. ومن بعده عالم التسامي، ومن بعده بقى اخر حاجه اللي هو عالم التحول. كل عالم من دول بيتكون من ثلاث مراحل، مرحله اولى اللي هي المرحله المبكره او ممكن نقول عليها المرحله الاساسيه، والمرحله الثانيه اللي هي المرحله المتقدمه، اما المرحله الاخيره من المراحل الثلاثه هي مرحله القمه اللي هي مستوى التنين، وده المتعارف عليه لعند دلوقتي في مراحل القوه للبشر. اما بقى بالنسبه لمراحل القوه الكائنات الثانيه ما تلزمناش دلوقتي. المهم بقى نرجع للتلميذه الثالثه لسيد مجلس السماء والارض اللي واقفه قدام جيونجو بتعرفه بنفسها لاول مره. لكن في اللحظه دي بيوقفها جيونجو وبيطلع يجري جوه المكتبه، وده علشان يسال ريونج هو انت كنت متجوزه قبل كده وليكي احفاد. وطبعا هي بتتكسف وبتزعق له وبتقول له انت فعلا متخيل اللي انت بتقوله ده؟ فبيقول لها متخيل طبعا لانك دايما بتتجاهلي تتكلمي عن ماضيكي وبتقولي لي ان ده مش الوقت المناسب. بتهدى وبتعرفه فعلا انها ما اتجوزتش، ما بالك بقى عن انجاب الاطفال. ومبدئيا كده البنت اللي بره دي ما هياش سليله ليها، يعني مش من بقيه عيلتها. ومن هنا جيونج بيبدا يفكر في وجود الشبه الكبير جدا اللي ما بينهم ده، وكانهم توأم حرفيا. لكن لما بيقارن ما بينهم بيلاحظ وجود حاجه مختلفه، وهي ان ريونج بتدي انطباع حاد وبارد، على العكس تماما البنت انطباعها مشاع ودافي. وحتى هو عنده شبه كبير جدا غير طبيعي مع موك جيونج. وانا طبعا ما بتكلمش عليه هو، انا بتكلم على الشخص الحقيقي اللي اخذ شخصيته، وعلشان كده مش قادر يرفض حدوث نفس الامر مع ريونج. وخلال الوقت ده كل جيونج كان سرحان معاها وهو بيفكر، وعلشان كده بتساله انت بتبص لي قوي كده ليه؟ اكيد اتصدمت بجمالي. فبيقول لها انت دماغك راحت بعيد قوي كده ليه؟ مش للدرجه دي يعني، انت مين انت علشان انصدم بجمالك؟ بيبدا مباشره لانه اتاخر في تقديم نفسه، وبيعرفها بانه اصبح مرشح لقائد فرقه في مجلس السماء والارض واسمه موك جيونج. في اللحظه دي بدات تعجب بيه اكتر، من جهه علشان ما بيعبرش حد، ومن جهه تانية علشان جماله. لكن اللي يهم دلوقتي هو مستوى قوته القتاليه في السن اللي هو فيه ده، ومش هيكون بالنسبه لها حاجه وحشه ان ضمته لصفها بدل العبيط اللي واقف جنبها ولسه بتعرض عليه. ما بتكملش حتى كلمه هل، وجيونج بيوقفها وبيقول لها قبل ما تقول اي حاجه انا عايز اقول لك على حاجتين. اول حاجه انه مسموح ليا افضل هنا لمده معينه وقصيره جدا في المكتبه، وتاني حاجه بقى حياتي كانت معرضه للخطر بسبب المغفل اللي جنبك ده، وعلشان كده انا عايز تعويض. بتستغرب يعني ايه تعويض، فبيفهمها هو
هو بطريقته، وبيقول لها بما إنه كانت حياته معرضة للخطر فأنا عايز حياته كتعويض ليا، وده معناه إنها هتفقد التابع بتاعها المخلص، لكن أنا طيب هقبل بتعويض مساوي لقيمة حياته. طبعا هي بتحاول تجمع كلامه في راسها وتفهمه وتفهم مدى جرأته علشان يطلب تعويض بالشكل ده، علشان كده بتفهم إنه مش ماهر بس في الفنون القتالية، ده ماهر أيضا في كل حاجة تقريبا، وفعلا بتميل من قدامه وبتقول له اتفضل لو كنت عايز حياته خدها براحتك، وده بتكون صدمة جدا بالنسبة للاتنين. لكن قبل ما جيونج يتحرك بتحذره إنها فعلا كسرت إيده، لكن ده مش كافي بالنسبة له، لكن اللي هيحصل بعد كده مش هتكون مسؤول عنه، لأن الولد ده تلميذ ملك النصل الشهير ويسيون. وفعلا جيونج بيفهم كلامها بإنها عايزة تقول له هتندم لو عملت حاجة في الولد ده بنفسك. تمام. بيقعد جيونج يفكر في الوضع الخطير ده، أما هي فبتفكر إنه خلاص تنازل عن التعويض بتاعه بعد ما سمع إن الولد ده تلميذ ملك النصل الشهير. وأخيرا جيونج بينتهي من التفكير. وتخيل كده معايا يا عزيزي المشاهد، هيسيب حقه؟ تبقى بتحلم شكلك كده، او انا اللي بحلم، حاجه من الاتنين. المهم فعلا جيونج هيستسلم بما ان الولد ده تلميذ لملك النصل الشهير، لانه طبعا خايف من عواقب قتله، لكن للاسف محدش قال ان هو يسيب حقه كامل. وفي لمح البصر بيكون تخطى البنت وراح خبطه في وشه لزقه في الارض. في اللحظه دي يوب بدا يصرخ وبيقول له انت مفكر نفسك بتعمل ايه، وطبعا بكده يكون تكلم وخالف كلام سيدته لما قالت له لو سمعت صوت منك تاني هقتلك مكانك. ودي كانت خطة جيونج، انه يخليه يتكلم ويخالف كلام سيدته علشان هي تقتله بنفسها. وحرفيا الاتنين في موضع سكون وذهول وصدمة التلاتة مع بعض من دماغ جيونج الشيطانية. مش بس كده، ده بيتريق عليه وبيقول له انا كده كنت ناوي اسيبك بعد لكمة واحدة بس للاسف ده اللي حصل، بقى هنعمل ايه؟ يبدو انك مقدر ليك انك تموت النهارده، يلا بقى. بتبتسم البنت ابتسامة ذهول من دماغ جيونج بانه قدر يستعير خنجر شخص تاني علشان يقتل الهدف بتاعه. بيصرخ يوب على سيدته لانها لو قتلته فمعلمه ما يعرفش هيعمل معاها ايه، لكن جيونج بيوقفه برضه قبل ما يكمل كلامه علشان يغيظ فيه، وبيقول له انت مفكر انك ممكن تستغل اسم معلمك علشان تخلي سيدتك تتراجع عن كلامها؟ تعبيط يلا ولا ايه؟ بطل تهين شرف سيدتك وموت بطاعة احسن لك، واللي يموت ما يزعلش. وحرفيا المجني عليه بذات نفسه مش قادر يفتح بقه من كتر المفاجأة. ومن هنا بتضحك سيون بصوت عالي جدا من المشهد اللي حصل قدامها ومن الطفل اللي كانت مفكراه ان لسانه طويل بس. بتقول لجيونج بعدها بعد المسرحية اللي انت عملتها دي تفتكر لو قتلتك هنا فهل كل حاجة من اللي حصلت دي هتختفي؟ وبكل برود منه بيقول لها ايه رايك تجربي؟ ومن هنا بيطلع جيونج زي ما كانت متوقعه منه، وبتفضل ان هو اللي يكون جنبها بدل من الواد التافه التاني، وبتطلع له رمز هويتها وبتعطيها له. وده معناه ان اي شخص معاه الشعار ده يعني هو يحقق ليها اي طلب تطلبه منه مهما كان، وده طبعا مقابل حياه يوب. وبما ان جيونج قال لها قبل كده انه عايز حاجه مكافئ لقيمه حياته، فدي بالضبط اللي جيونج كان عايز يوصل لها اساسا. وبما انها ما طلعتش غبيه وقتلت التابع بتاعها فهيقبل الرمز بكل امتنان، لكنها بتقول له ما تعتبرش ده امتنان، بل اعتبر ده استثمار. بما انك مرشح قائد لفرقه في مجلس السماء والارض فايه رايك ما تكونش التابع ليا، لان بخطط ان اكون سيده مجلس السماء والارض، وعلشان احقق الهدف ده محتاجه مواهب وانا اضمن لك المعامله الجيده لو انضممت ليا. مباشره بدون اي تفكير جيونج بيرفض عرضها لانه ما بيحبش الصراعات. طبعا هي مش مصدقه وبتقول له كل الكلام ده عبط في عبط، لانك مش عايز تتورط معايا بما اني اضعف فرصه من بين اخواتي الكبار اللي عندهم العديد من المواهب تحت امرهم. بس مش مهم، اي مكان هتروح له محدش هيعاملك زي ما هعاملك، وفي النهايه هيجي لك الوقت اللي انت هتحتاج فيه تتخذ قرارك في الانضمام لاي حد مننا. لكن في الوقت ده اللي هتقرر فيه متخيل ان حد هيعطيك فرصه لحظه واحده بس بدون حتى ما تكمل كلامها بيقول لها اكيد، وخصوصا لو كنت لسه يائسه ومحتاجه وجودي معاكي في الوقت ده. وحرفيا لما بتبص في عينه وهو بيتكلم بتفهم كويس انه بيتكلم جد، علشان كده بترجع بما انها ما عندهاش فرصه تضم لفرقتها او تضم لصفها، وبتتمنى اليوم اللي هتشوف فيه كلامه كويس. وخلال الوقت ده جيونج هيتاكد انه يوصل لتوقعاتها.